في حادثة هزت الشارع اليمني تداولها الكبار والصغار حتى صارت في وقت قصير واحدة من أبشع جرائم الابتزاز، وبطلها سائق سيارة أجرة يدعى ياسر الطويل، والضحية الزوج المسمى إدريس عبد الله موهوب وزوجته منال خالد عبدو. حول تفاصيل الواقعة، توجهت منال عبدو رفقة طفليها على متن سيارة أجرة التي كان يقودها المسمى ياسر الطويل لمركز تعديل الجوازات من أجل الالتحاق بزوجها المغترب في المملكة العربية السعودية. وبمجرد وصولها طلبت من السائق رقم هاتفه الخاص من أجل التواصل معه مستقبلا لنقلها مجددا، لكنها لم تكن تعلم أنها ارتكبت خطأ العمر. بدأ ياسر الطويل بإرسال الرسائل لمنال عبر رقم هاتفها رغم أنها لم تكن ترد في البداية، إلا أن صبره وإلحاحه مكنه من الحديث معها، حيث تداولت بعض الروايات أنه دخل في علاقة غرامية معها، وكان يوثق كل المكالمات التي كانت تجمعها. وبعدما قررت منال التوجه للسعودية عند زوجها، هددها ياسر بنشر المحادثات في حالة قيامها بذلك، وبمجرد وصولها قام هذا الأخير بنشر المحادثات بينهما على حسابه على الفيسبوك، فقام الزوج بالاعتداء عليها وانتظرت حتى نام، وقامت بسكب الزيت المغلي عليه، حيث ما زال يرقد بالمستشفى بين الحياة والموت. اعتقلت الشرطة السعودية منال وتم وضعها بالسجن، في حين ما زال